ديال الفاس. هاهو، شفتوه؟ هذا الشوت، واحد ال plan. تفرج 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 وفهمني. فهمتيني والك؟ ما فهمتينيش، شغلك هذاك. المهم كنوريك، partager معاكم واحد السديدرات غيكونوا بال noyer، ن partager معاكم هذا العود. ديال 40، وهنايا كاين ديال 20 وكاين ديال 16. ها المادري، ها رومانيا، ها العويدات. المهم انتم معايا en cours، donc غادي ندوزو نقادو ال dressage عاوتاني، نفس العمليه، ون partager معاكم هادشي. والله صحابو كيصور، الساعة ما كانش كيصور. مشكل هادي، صافي، هاي الكوله باينه، هاي هاي هاي، لا مشكل. ها couleur blanche، هاي صحابو كيصور. سير سير، حط حط. قال لك اسيدي دير لي شي فيديو نشوف السداد ديالي. راه كياخذوهم مغمضين. ها؟ كياخذوهم. اه، الاخرين اللي كيصايبوا كتعرفوا باش مبوقله. دابا كيصور، شتي كيصور. هما المهم السدادر ديالنا جمعناهم. هذا ال carcasse، فرماجات، هذه عوجة، المهم عندها ال gabarit ديالها. هنا غيكون عندنا côté وعندنا هاد ال faux équerre، هذا ديال بحال هكا. هادو هما الفيصان. دابا هذا كانت فيه 4 سنتيم، بقات فيه 3.5. السلام عليكم الاخوان، شحال هادي ما صورتش دوك السدادر، دابا تفكرت قلنا نصورو واحد شي طرائف شي لقطات. هذاك الفيصان هما هادو. المهم هادشي راه كاين في القناة، دابا هادشي كيتسمى غير تكرار، ولكن المهم حنا غادي المهم هذا هو ال bombé، هذا هو اللي غيكون فيه ال placage، وهذا غادي يجيب الصباغه. السدادر كما قلنا ال carcasse ها هو. المهم هنا راه فيه الرجلين ديالو، هادو فرماجات راهي نص نص، غير مزير هنايا باش يكرم ليا ال contreplaqué ديال noyer. فيصان الاخرين ها هما. وهذا ال noyer، هذا هو ال noyer. هذه ورقة ديال ال contreplaqué كيف ما شفتوا، راه قطعت منها داك الشيء اللي غادي نخدم به، مازال باقي غناخذ منه. وهذا ال noyer. هاد الورقة هادي، هاد الورقة الثمن ديالها 250 درهم للمتر carré، المتر carré 250. هاد الورقة طاحت بألف تقريبا وتلتمية درهم تقريبا باش طاحت noyer. لكن بزاف الناس ملي كيجي تيقول لك الثمن، وكاين قل منها نفسها ال noyer، كاين noyer، ولكن المهم راه ملي كنقولوا قل منها في الثمن راه بلا ما نبقى نهضر، راه باين العربون، كاين قل منها. هادي راه ديال la ciment، المهم راه كاين قل منها، كيف ما كاين المزيان كاين الناقص كاين المتوسط، وهي غادية القضية. هذا ما كان، والمهم هذا ما كان. انا صورت واحد شوية ونزيدو عاوتاني ان شاء الله من حنا غاديين دقه دقه. الصندريات مازال هنا غادي يدوز لهم placage noyer. وغنديروا لهم واحد ال baguette، ال baguette غيدور معاهم هنا، غيدور معاهم الباكيط تحت، ايه غيكون فيهم الباكيط. هذا راه عود ديال ليتر، هذا ليتر، هذا ليتر، هذا ليتر، هذا ليتر. السلام عليكم اخوان، بخير. غادي نكمل معكم الفيديو ديال الصالون اللي مخدوم بال noyer placage. عاود كنوضح هاد القضية، قلب الكاميرا. الصالون اللهم بارك ناضي، هاو السوالين ناضي، لتر face لتر، وهذيك la partie ال bombé الكبيرة فيها placage. الغلط ديال ال face اللي كاين دابا حاليا، اللي كاين دابا هي 3.5، 3.5 ولا 36، ولكن راه مأخوذ من ديال ال 40. دايما ال planche الفوق ديال 16 وال carcasse ديال التحت ديال 19. الروتين هنايا شفتوا ال vis، ال vis، ال vis، والفوق ال planche المسمار وكولا. الروتين هادشي مبقاوش نبقى نهضر فيه. هانا ال coin هذا ديال ال réseau، هنا ال noyer، هذا contreplaqué ماشي placage، هذا contreplaqué، هذا contreplaqué، هذا contreplaqué هنا، هذا contreplaqué noyer، هذا contreplaqué noyer هنايا الفوق لاطي. هانتوما تحت ديالو شو كيدير، هذا لاطي ديال المهم ال contreplaqué ديال 15 هنايا، contreplaqué 15 la ciment ب les alises. شو les alises كيدير، شو الطراف ديال الجنابات 45 كتجي لهنايا عاوتاني. شوف اللهم بارك، هانت شوف التلاقيه كيدير، اللهم بارك. وهنا contreplaqué ديال noyer، هانت شوف ليا. plaquer الصح. نعم اسيدي. دابا هادشي، هاد la partie هادي غدوز بال vernis، وهادي غدوز بال doré، وهاد la partie هادي حتى هي غدوز بال doré. عرفوا. المهم دابا هادشي كمل، خاصو قاعد الحرش الحكان يتحك، تنقى ويدوز ال vernis. نفس الشكل، نفس الخدمه، نفس كلشي. ها ليتر ليتر. ها البودانات، شوف شوف رجلي، شوف ال travel 2.5. مازال هادو غادي ندير لهم واحد الباكيطات دايما، ال colle وال vis. شوف، هذا ما كان. واحد القضيه، الصوندريات، جوج صوندريات غادي يمشيو مع هذاك الصالون. المهم هادو مازال باقا فيهم خدمة شويه، مازال. ديال ال face هاو، شفتوه هذا الشوت. دابا غادي غنقول لكم واحد ال plan، على واحد ال plan. تفرج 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 وفهمني، فهمتيني والك ما فهمتينيش شغلك هذاك. المهم كنوريك، انا كنوريك، انت ما تنساش دير غير j'aime و abonner الا ما كنتيش abonné. يلا سير تصنت. دابا انا كناخد طرف واحد، طرف واحد كنخرج منه هاد ال bombé وكنخرج منه هاد ال bombé. كاينين شي وحدين اش كيديروا، هذا تيكون مقسوم من هنا، يعني كيخدموا هذا ومن بعد كيكوليو هذا مع هذا، ماشي مشكل. المهم غنقول لك انا حاجة وحده، الا كان محلول من هنا فيه واحد الغرغار، هذا ما كاينش فيه languette وداخل هذا مع هذا، ماشي مشكل، دايزه ماشي مشكل. ولكن الا ما كانش هاد languette هذا، يعني كان هذا مكولي مع هذا direct، السلام عليكم، ما خداماش شغلكم هذاك. انا قلت لك المهم الصالون ديالنا هو هذا، شفتو كلشي من الاول مصور، التفاصيل اللي مصوره. اتمنى يعجبكم هادشي، ولا ما عجبكش عاوتاني شغلك هذاك. ما تنساش معاك j'aime، اشتراك، partage. السلام عليكم. شوف دابا واحد القضية كنصايب في هادي. دابا انا حتى كنشوف بعض الفيديوهات كيخلوا les cendriers بحال ما هكا، بحال ما هكا. évitez هاد القضيه. شو كنهضر بالنسبة لل client، client الا شفتي cendrier عندك بحال ما هكا، من الاحسن ما تقبلهاش. قبل هاد الخدمة دير فيها هنايا تكون دايرة بهذا العود، تكون دايرة بهذا العود. علاش؟ حيت هذا يهز على هذا، هذا يهز على هذا العصا. دابا هذا ساهل باش يتضرب، باش يتضغط ولا شي حاجة. المهم هذا احسن، هذا يهز على هذا العصا، واخا راه كلشي عود، ولكن هذا احسن وكيعطيها حتى المنظر. انا كنصايب فيه وقلنا نبارطاجيو معكم هاد القضية هادي. هانتوما دابا قلبتها باش نوريكم هاد الطريفات ديال العود تيكونوا فيهم واحد. المهم راه المعلم عارف كيفاش كيصايب هادشي. واحد فيورا من هنا ولا يكون فيه مثلا كاردون ولا ما نعرف، المهم داكشي اللي كان هنايا ما عندناش مشكل، وتيطيح بحال هكا، ها هو بحال هكا. هذا باش هذا يهز على، غيعطيها منظر ويهز عليها العصا، يهز عليها العصا الا تضربات ولا تحطات بالجهد ولا شي حاجة ما كاينش المشكل. ولات الشيخ شوف هنا كي دايرة، ونقلبوها وشنو المنظر اللي غتعطي. فهمتي؟ يجي فيها مناظر واعر، يا سلام. دير معاك واحد j'aime وكمل الاحسن. Cendrier بلا هاد الباكيط ولا هاد ال sabot ولا هاد ال moulure اللي داير هنا، بصراحة لا، من الاحسن يكون عند هذا باش تحافظ عليها. هذا ما كان. لكم هاي ال cendrier، هادشي كيفاش كيجي. لاحظوا كاين فرق ما بين هادي وهادي. هنايا في هاد البلاصة هادي راه باقا فيها هاد الباندا بحال هكا، بحال هادي باقا ما دازتش. الله يجعل شي بركة، شي الصونص هادي، واليوم الحد، الله يجعل البركة حتى الغدا ونكملوها. هنايا دابا عندنا واحد الساريه حتى لهنا، حتى لهنايا تقريبا اللي غيبقى عندنا هذا خارج. هنايا انايا بصراحة ما درتش مع مولاه كاع هذاك الفاص، هذاك الفاص اللي داير من تما ما درتوش. المهم زدتو، ودابا تيبان ليا غادي نزيد ليه côté هنايا باش تبان الشوفه زوينة، لان ملي كملت تنفكر ان المضربه غادا تحط، غتبقى المضربه واحد الطرف تما عريان. اللهم غنزيدو ليه côté غير هو معاليش، غير باش يبروطيجي على حساب المضربه بحال قلتي هذاك. وغادي نقلبوه، غادي نزيدو ليه تما مصايبين نصايبو شي حاجة مزيانه. المهم هذا هو الصالون ديالنا، و شوفوا ملي غادي يكمل نقدر نصور لكم ال vernis والصباغه. انا الله يبارك. يلا ما تنساش معاك j'aime، partage، اشتراك ما كنتيش مشترك. السلام عليكم الاخوان. ها الصالون ديالنا صافي تفينا ناضي. دابا ال vernis والصباغه. هاد ال côté هذا، ال côté راه ما كانش في الحسبان بتاتا، هذا راه تزاد. كاينه واحد الساريه خارجه حتى لهنا. انا فكرت ملي غادي تحط المضربه غتبقى تبان المضربه تما عيبه، donc زدنا هاد ال côté هذا تزاد باش تعرفوا شنو اللي كاين. المهم هذا هو الصالون ديالنا صافي، وهذا اللهم بارك نضا اللهم بارك. هانتوما ال côté ضرب ليه هنايا ديك الدخلة د الفيوره هنا باش ميبقاش يبان الضو. هذا من بعدو غادي نلصقو حتى عند مواليه ونلصقو. ها هما اللهم بارك. المهم شفتوا التفاصيل في الفيديو، شفتوا كل شيء. دابا هادو الصندريات عندنا هنايا غير جوج الصندريات، ما كاين لا طابله لا والو، هادشي اللي هو اللي مطلوب. الصندريات ها نتوما دورنا ليهم هذاك ال sabot لتحت، هذوك الرجيلات باكيط، داكشي زوين bien fini زوينين. وهذا ما كان، هذا هو الصالون ديالنا. شوفوا واحد القضية غادي نبارطاجي معكم واحد المسالة. المهم شوف ال face، شو ال face كيدير. شوف انا نقلب لك، شوف ال face. طرف واحد، طرف واحد ماشي مقطوع من هنا وهذا لاصق مع هذا، طرف واحد بلا ما نهضر، طرف واحد. باش دير ال face في طرف واحد كيكون شي شوية صعيبة ال placage باش دورو تما تيكون شوية صعيب، ولكن معليش المهم طرف واحد. لان كاينين اللي كيديروا كيلاقيو هذاك ال bombé التحتاني مع ال bombé الفوقاني، كيكون هذاك الطرف بوحدو وهذاك الطرف بوحدو، ومن بعد كيتكولاو. المهم واحد ال détail وهذاك الشيء ما نتعمقش في هذا الشيء هذا. هذا ما كان. المهم هذا هو الصالون ديالنا، هو ناضي اللهم بارك. شوف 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 شوف. شوف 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 السويلين ناضي بصحة مولاه، بصحته بصحته. دير معاك واحد j'aime. يلا السلام عليكم. المهم دابا الصالون صافي كملناه، غادي يدوز ال vernis والصباغه، ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساش معاك j'aime، اشتراك، راكم ما كتشتركوش عباد الله، ما كتشتركوش. حتى ما كاش خسرتي الا اشتركتي، خسرتي والو. دير واحد اشتراك. و عرفتي مثلا كيجي شي واحد كيكتب ليا شي تعليق، يعني هو سؤال وربما باغي حتى التليفون وكذا وكذا، وفي الاخر كتلقاه حتى ما مشتركش وما دايرش لك حتى j'aime. Donc ما فيها حتى شي باس، دير واحد j'aime. راه حنا 4 سنين في هاد القناة، يلاه درنا 10 K 4 سنين، وكنتقاسم معكم صنعة، كنتقاسم معكم في صنعة، وكنتقاسم معكم les secrets ديال الصنعة، وما كتفاعلوش معاها للأسف. ريت مثلا واحد اخر راه كيدير غير الخوا الخاوي وكتلقاه عنده الملايين. المهم غير تفاعل يكون مزيان، ملي تحط فيديو يبان لك عليه تفاعل مزيان. على اي شكرا للناس اللي كيتفاعلوا، والسلام عليكم، الى الملتقى.